سلام عليكم. من يريدك حقا تجده دوما بجانبك وإن كنت قاسي الرد، ببساطة لأنه يعلم جيدا من تكون وما في قلبك. ومن لا يريدك لا أحتاج أن أخبرك ماذا سيفعل ليخسرك. فمن أراد أن يخرج من حياتك رأى من ثقب الباب مخرجا، ومن أراد الدخول في حياتك صنع من الجدران مدخلا.